اهلا وسهلا بيكم في قناتي. انا هند فهمي. ان شاء الله هقدم لكم وصفات حلوه كتير تعجبكم، وهبدا معاكم بوصفه الكفته. ودي وصفه طبعا كلنا بنحبها واطفالنا بيحبوها، وهي هتبقى مختلفه معايا شويه وفيها كام تريكايه كده ان شاء الله تعجبكم. هبدا معاكم على طول في الفيديو. دي بصلايه مبشوره ومتصفيه من الميه بتاعتها كويس جدا. دي معلقه توم مفرومه. وهنا دي التريكايه اللي بكلمكم عنها. هنحط معلقتين نشا صغيرين ومعلقتين بيكنج باودر. النشا والبيكنج باودر هنا مهمين جدا لان هما اللي هيساعدوا على الكفتة ان هي تنفش وما تنشفش منكم في الفرن. ودي مهمة جدا عشان الكفتة تبقى جوسي كده زي ما بنجيبها من عند اي مطعم كباب وكفتة او اي مطعم مشويات. هنا هنحط بشرة جوز الطيب، ودي اختياري لو حابينه، بس انا بحب جوز الطيب مع اللحمة المفرومة جدا. هنزل بقى بالتوابل. ده ملح، طبعا ده كيلو لحمة وعليها ربع كيلو دوش، فبحط لها معلقتين ملح صغيرين. والدوش ده مهم جدا علشان هو اللي بيخلي الكفتة تبقى جوسي معاكي. ونزلت هنا بتوابل لحمة، ودي اختياري برضو، وده شطة ودي اختياري برضو. هو الحاجتين الاساسيين اللي هو النشا والبيكنج باودر والملح والفلفل. باقي التوابل دي بتبقى اختياري على حسب انتوا بتحبوا طعم ايه. وزي ما عرفتكم ان الدوش مهم جدا مع اللحمه المفرومه، عشان هو اللي هيحسسك بالكفتة وانتي بتاكليها تبقى طريه معاكي متبقاش ناشفه. وده بقدونس انا مقطعاه ومصفياه كويس جدا من الميه. واهم حاجه يكون متصفي من الميه كويس جدا علشان ما يبقاش فيه ميه تنزل وما تعرفوش تصبعوا الكفته بسببها، لان الميه دي هتخلي اللحمه تبقى طريه مش تعرفوا تصبعوها. هنقلب بقى كويس جدا. اهم حاجة نقلب كويس قوي علشان المكونات دي كلها تتجانس مع بعض. وبعد ما نقلبها كويس قوي لازم نسيبها ترتاح من نص ساعة لساعة جوه التلاجة او بره التلاجة، مش تفرق، بس هي لازم ترتاح بعد ما نعجنها. وده شكلها بعد ما عجنتها. الخليط كله متجانس مع بعضه وتحسها هي اللحمة كلها ماسكة في بعض. هغطيها دلوقتي بأي ستريتش واسيبها ترتاح من نص ساعة لساعة. ولو مستعجلين طبعا وعايزين تشووها وكده ممكن تسيبوها مثلا ربع ساعة تلت ساعة بالكتير قوي. هحضر بقى معاكم دلوقتي ال الخلطة اللي هصبع بيها، ودي مهمة جدا، ودي برضو هتساعد ان الكفتة تبقى طرية. دي مية البصل اللي احنا شلناها من البصل اللي بشرناها، وعليها معلقة صلصة، وعليها مكعب زبدة صغير لو حابينه. فايدة ايه بمكعب الزبدة؟ ان هو بيخليها ليها لمعة من بره، وفي نفس الوقت لما تيجي تاكليها تبقى جوسي. ده هيساعد برضو مع الدوش الموجود في اللحمة. هنبدأ نصبع مع بعض بقى. هنجيب اي ستيكس او اي عصاية بتاعت شيش طاووق، خشبة شيش طاووق. لو مش موجودة ممكن نصبع بأي حاجة موجودة عندنا في البيت. هنبل ايدينا كويس بالخليط اللي عملناه، وهنبل بيه الخشبة، وهنبدأ بقى نصبع. واحنا بنصبع ناخد بالنا ان لازم ندوس عليها كويس قوي علشان الصباع الكفتة نفسه يبقى ماسك في الخشبة، ما يجيش يفك منك وانتي بتنزليه من الخشبة. فلازم تدوسي عليه كويس قوي، ومن وقت للتاني وانتي بتصبعي تبلي ايدك بالخليط اللي احنا عاملينه مية البصل مع الصلصة، وتدوسي عليه زي ما انت شايفة كده بصوابعك. ده مهم جدا عشان الصباع يبقى متماسك. هتصبعي بقى الكمية على قد ما انت محتاجاها. شايفين الشكل عامل ازاي كده؟ انا صبعت. انا هصبع الكمية كلها واشوف انا محتاجة قد ايه اعمله والباقي هشيله في الديب فريزر. ده الشكل النهائي بعد ما تصبع. انا عملتها صوابع متساوية وطويلة عشان في السوا ما تاخدش وقت، وفي نفس الوقت تبقى كلها سوا واحد. هنبدأ بقى ندخلها في الفرن زي ما انتوا شايفين كده. وده الشكل النهائي ليها. الف هنا وشفا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وانتظروني ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير، ومتنسوش اللايك والسبسكرايب.